السامر، السامر يعني خالد ابراهيم. راشد الماجد تعرفه عبد المجيد. طيبة هاي؟ ها؟ ايه؟ وشغله يا الله يا الله، شو بضحك بالليل. بالليل بقعد وبضلني اسمع واضحك. واضحك اضحك، لا تنسوا. مش وبيعمل اعلانات، مو طبيعي. بيعمل اعلانات كثير هيك. إيه لا كثير، ولد يا زلمة، شو بتحكي انت؟ ولد ولد يعني. تتذكر باش باش، تتذكر بال prime شو عمل؟ عمل هيك، شوف الناس كلها عم تقول باش مش عارف شو، طلع هيك قال شو احنا مو مشهورين، احنا مو فنانين كمان، راح عمل هيك هيك عملهم وحياة الله. صوتك احلى، عم اعملها. لا لا لا، اعمل. لا اسمع، اول امبارح ما انا يلا مش هذا، لمي لمي حبيبتي. اسمعني، امبارح انا فانا قاعد وعم كنا عم نضحك انا وديالا وخوي، بعدين بقول لي فايش يا اخي انت ليش تضحكهم؟ كل واحد له شخصيته، انت عصبي خليك عصبي. قلت له حبيبي حلال ربي، بطل يحكيني والله العظيم اقسم بالله بني ادم موسوس. جروحي وبكرة برجع بشوفك، نصيبك تعشقي مجروح، راح خبي شمسي بعيون وانت غفيها، لو شرقت بكرة من دونك شو بدي فيها، راح خبي شمسي بعيون.